فلا أولاد يوم داري ترى بدي بني بيسمعوا كذا هذا بسم الله الرحمن الرحيم كل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد كل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار قولي قولكم الله شاء همیشه بخواه شب بسوطه لا خالی تو بیشتر شب جليسه بسم الله الله لا اله الا هو سيد من تاخذ وسنه ولا من رب السماوات والارض من الذي يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يكون الله لا اله الا هو يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قدام وجه راسي نبي السمره اثرت على قلبي